ليه قتلته؟ قتلته، اغتصب لي بنتي طفلة عمرها 13 سنة يا ولدي، مثل قلب الصباح، وفكره هو قدر زمط بعاملته. بس مش حق عليه، حق على سهري. بيا للبنت هيدا الهبيلة، قال ما بده يفضح القضية ولا بده يتشك عليه. ايه أنا دمي ما حملني، عم يتمخطر طالع نازل هو قدام البيت. ايه والبنت حيلتها حالي، قمت قتلته وارتحت منه. أنا كمان جربت أقتل، قوصت صهري لأنه قتل لي أختي، بس زمط، هو كمان زمط، بس ما مات، زمط.